السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله، ومبروك عواشركم والعيد على الابواب. اليوم سنحاول ندير لكم وصفات ديال الدواس تاعي بطريقه زوينه وناجحه ومجربه من قبل. بالنسبه لي ما شاء الله غادي نقدم لكم الفقاص البلدي باللوز والزبيب، شي حاجه زوينه والجنجله بطبيعه الحال. المهم بالنسبه للمقادير البنات تنحتاجو، انا درت صراحه تقريبا 1 كيلو ديال الفرص، درت قوام بزايد، ودرت 6 ديال البيضات. حكم يجيونا ان شاء الله الضياف والناس وهذا، دونك غتكون شويه الدار عامره بغيت نزولوا عليا. ودرت هنايا الزبيب، راني فزقتو في الماء زهر وقطعتو طريفات صغيورين باش كيعطي ديك النسمه ديال الزهر. وهنايا واحد شويه ديال اللوز، تقريبا واحد 4 صغيره، فزقتو في الماء زهر هكاك صحيح، ما قطعتو ما والو، باش ملي تيتقطع كيعطيك كيبان داك اللوزه هكاك زوينه. وكاس ديال الزنجلان نقيتو بطبيعه الحال وغسلتو وحمرتو شويه. وهنايا عندي 2 كيسان ديال الزيت، وعندي زلافه ربعه ديال السنيده، زلافه كبيره، وعندي 2 خمارات ارزان و2 خمارات ديال الخميره. وعندي هنايا واحد 250 غرام ديال الزبده مالا ديال الحلوه، مارغريتا ديال الحلوه بطبيعه الحال. وعندي واحد القابصه ديال الملحه، وخلاص هنايا واحد شويه ديال الروح ديال اللوز كيعجبني، كنضيفو كيعطي واحد النكهه. وهذا القشور ديال الليمون الحامض يبسو من قبل وطحنتهم وكنديرهم هكايا نسيمه كيعطي واحد الكوز زوين. ودابا ندوزو على بركه الله نبداو الفقاس ديالنا. دابا غادي نبدا ان شاء الله. شويه الضوء باش يبان لكم الصوره واضحه. دابا ندوزو نديرو تسمح طالي الضوء. دابا غادي ندوزو نديرو الزبده ان شاء الله. يا بسم الله بركه الله. غادي نخدم الزبده مع سنيده شويه بشويه. نخدمها على شكل بوماط، نخدم صراحه بيديا حيت ما عرفتش يصلح لي داك خاص هادشي تيبغي، هادشي البلدي تيبغي يدي باش كيعطي الطعم في هذا. سنيده نضيف شويه زيت باش تساعدني باش نجمع الزبده والسنيده. خاصني داك السنيده تذوب معايا، ما تبقاش هكاك محببه. بقى سر النجاح ديالو هو السنيده خاصها تذوب، من الاحسن تكون رقيقه البنات، ما تكونش بيضه، تكونش مسندره. نخدموها مزيان حتى كتولي بحال الشكل ديال البوماضه. عاد ان شاء الله غادي نضيف البيض وباقي المكونات. انا صراحه من المحبين ديال هذا الفقاص البلدي ديال اللوز والزبيب والزنجلان. غادي نضيف له غير شويه، والمهم تيعطي ديك النسمه وديك لونغو زوين. ملي كتحسوا بسنيده البنات كتذوب
من كتخدموها غير هكذا مع الزبده والزيت. خلاص الزبده تكون على درجه المطبخ، من الاحسن ما تكونش في الثلاجه باش تعطيكم الفطور هكا في الخدمه. دابا من بعد ان شاء الله غادي ندوزو نضيفو البيض شويه بشويه. دابا البنات غادي نضيف واحد القرصه ديال الملحه شويه كتنس مزيانه، وغادي ندوز ان شاء الله ندير الزباني من داك النكهه زوينه حتى الروح ديال ما كاينش اللي يعاون البنات سمحوا لي، كنخدم بيديا. غندير واحد الروح ديال اللوز هي شويه شتي داك اللوز زوين، ونخدم دابا البيض. وانتم البنات الا بغيتو غير كيلو ديال الفول غادي ديروا غير 4 ديال البيضات و كيلو ديال الفورس. المهم الفورس على حسب الخليط، الا كان كيشرب كيقدر يكون كيلو، كيقدر يكون ما كاملش، يعني انيكم يزعمكم بالنسبه للفورس. شويه البيض ماذا البنات ما خدمت شويه البيض وهذا الخليط هذا غادي نضيف الجنجلان، نضيف حتى الزبيب. نسيت لكم واحد المكون السمح اللي هو حتى اللوز، حبه حلاوه والنافع خلاص البلدي والبستاني جوج بيهم. انا غادي نضيفهم دابا ان شاء الله، خليكم معايا نجيبو دغيا. دابا البنات من بعد ما ضفت الجنجلان والزبيب طبعا نضيف الكرويه ولا حبه حلاوه والنافع البلدي والبستاني مخلطين، وغادي نضيفهم ان شاء الله. درت هنايا واحد ديال معلقه ونص، ما درتش زعما بزاف باش ما يجيناش مر، باش ما يمررش لينا الخاص، حيت الا كثرتو منه راه كيجي مر. وهذه التنسيمات ديال الليمون درت غير شويه حتى هو غير نسمح حتى هو مجهد باش ما يمررش لينا. وغادي ندوز ان شاء الله نخدمو، غادي نجمعهم غير بيديا. غادي نضيف حتى الطحين، غادي نضيفو حتى هو غير بيدي. نتمنى تكونوا كتشوفوا لا فيديو مزيان. نجمعو جميع العناصر هكذا.
دابا من بعد ما ضفت المكونات دابا غنبدا ندوز ندير طحين فرص شويه بشويه. بسم الله. راه ديجا مغربله البنات من قبل، درتو في الجبانه باش يسهل عليا الامر. دابا كنجمع العجينه غادي نحربل هذا المستطيل هذا. ويمكن نستمروا البنات بنفس الطريقه باش كنلويو الفقاس ديالنا. حاولوا ديروه على شكل متساوي، وهو ديجا راه غادي يخمر وغادي يضاف في الحجم ديالو بطبيعه الحال. دابا ملي تيكون فيه اللوز صحيح والزبيب شويه خصكم تردوا البال معاه في التكوار بحال هكذا باش ما يتحلش وما يتشققش بحال هكذا. ومنين ديروه حاولوا تبسطوه شي شويه من الفوق بحال هكا. المهم البنات غادي نستمر بنفس الطريقه، نحرب الفقاس ديالي على شكل مستطيل وانا نديرو في اللاطا، وخليكم معايا حتى نسالي المستطيلات ديالي باش ما نطولش عليكم لا فيديو. وانا نوريكم الطريقه ديال يعني التزيين ديالو وطريقه الدهن ديالو وحتى فاش يجي يطيب ان شاء الله. المهم غادي نوريكم خطوه بخطوه نتمشيو فيه. المهم البنات دابا من بعد ما دهنت الفقاس ديالي حربلته على شكل مستطيلات، راني بركت عليه شي شويه هكايا من الفوق باش ما يجينيش يعني غليظ بزاف. ودابا غادي ندوز ندهنو. درت صفر ديال البيض ودرت الكاكاو المر وغادي ندهنو دابا ان شاء الله باش يعطينا واحد اللوين زوين. شوفوا معايا كاكاو المر تيعطيه داك اللوين قهوي غزال اولا نسكافي ولا اللي متوفر عندكم اللي بغيتو، يعني اللي متوفر عندكم كتستعملوه. كندهنو مزيان باش كيعطيني داك اللوين راه كيشرب. ردوا بالكم البنات فاش تجيو تحربلوه راه شويه تيأدب على حقاش دايره فيه داك اللوز والزبيب وفيه قوام بزاف. هذاك الشيء علاش المهم نتوما من تجيو تحربلوه غير بشويه د الخاطر وراه يجي لكم مزيان. الا تبعتوا هاد المقادير اللي عطيتكم كنعطيكم شي حاجه ناجحه يعني اللي مولفه كنصوب دائما باش هكا تنجح معاكم ويجيكم الفقاس زوين. الحاجه اللي ما كنتش مجرباها ما نديرهاش معاكم الصراحه، ما كنبغيش نتحشم معاكم، غنعطيكم حاجه اللي ديجا مجرباها انا من قبل.
درت غير صفر بيضه وكنظن ما يكفينيش، غادي نزيد صفر اخر باش ندهن. هذه الوحيده اللي بقات لي التاليه غنزيدها ونرجع معكم البنات. المهم البنات دابا غادي ندوز ندهن هذه اللي بقات ليا، القاص اللي بقى لي كيلزم ندخلو ان شاء الله الفران. انا صراحه تندهنو ونعاودو حيت كي كتشوفوا معايا كيشرب شويه، وانا خصني كيبغي داك اللوين من الفوق تيعجبني، نعاود ندهنو بحكم انه بقى ليا الخليط ما نضيعوش. ما دهنتوه كل ما مزيان. دابا البنات من بعد ما ساليت الدهن ديال الفقاس غادي ندوز نديرلو واحد، انا كيعجبني هاد هكذا نديرلو بحال شكل موجات بحال هكا، كيعطي واحد المنظر مزيون بحال هكا. كنشكلو يعني كنديرلو هكا على شكل خطوط مستطيله اولا مائله، ولكم اختيار بطبيعه الحال كل شنو تيفضل. دابا البنات غادي ندخلو الفران على نار مهيله من التحت، وغادي نديرو من الفوق العافيه تكون من التحت وهو بعيد شي شويه، وتخليوه يطيب تقريبا واحد نص ساعه، وما تخليوش يتحمر بزاف يعني شويه شد راسو باش هكا يعطينا الطوع باش نقطعوه. وغادي نخليه ليله كامله ونغطي عليه واحد المنديل فازك بعد ما يطيب ان شاء الله، ونبيتو ليله كامله، والصباح الغد ليه منين يعني كيشرب مزيان كيعطينا نيت الطوع في التقطاع ديالو. غندوزو نقطعوه ونطيبوه ونقدمو لكم الصحه والراحه. خليكم معايا ما تمشيو فين. المهم البنات هذا هو الفقاس ديالي من بعد ما بيتو ليله كامله. خلاص غطيتو بواحد المنديل فازك ومعصر يعني يكون مبلل شويه. هذا هو الشكل ديالو. دابا غادي ندوز ان شاء الله نقطعو نوريكم الطريقه ديال التقطاع ديالو، وراه صراحه تيجي زوين وكيعطي الطوع هكا. الا تبعتوا داك المقادير اللي عطيتكم راه يجيكم رائع وما يتقطع لكم وما يتهرس لكم حتى شي حاجه. هانتوما كيف كتشوفوا معايا. دابا غادي نبدا نقطعو. بسم الله. راني كنت باديه في التقطاع وكنت نصور معكم هاد اللقطات هادو. نتوما غير واحد شويه، ومن احسن خذوا شي سكين يكون حاد وهذا ديالو رقيق باش يعطيكم الطوع في التقطاع ديالو غير بشويه باش ما يتهرس لكم ما والو. كتعرفوا انا دايره له اللوز صحيح، غير بشويه باش يجيكم مزيان. كتجي داك اللوزه في الوسط غزاله هكاك باينه. قطعت هاد الوحيده غادي ندوز نحطها في الصينيه. نحطها في
الطبسيل ديال الفران مباشره. نحطها هنايا عاد نديرها ان شاء الله في الفران، ما يسخن شويه الفران. ضروري ديك الجنيبات ديالو شي وحيدات يعني كي هذا، ولكن ماشي بزاف، غير شويه وصافي، لكن كيجي رائع. هانتوما شوف الشكل ديالو كيجي زوين. مازال ان شاء الله يطيب و يعني يجي احسن من هكذا. الزيت نديرهم جانبا وندوزو نقطعو الوحيده الثانيه. نتوما الشكل ديالو راه اغلبيه ما تيتهرش نهائيا، غير بشويه وصافي. المهم البنات غنستمر انا بنفس الطريقه، نقطع الفقاس ديالي كيف كتشوفوا معايا، وغنكملوا ان شاء الله ونديرو في الفران ونديرو يطيب على نار مهيله بطبيعه الحال. ما تجهدوش العافيه بزاف، يطيب على راحته باش يتحمر لكم من الداخل مزيان. ولا عجبتكم لا فيديو ديالي ما تنساونيش بجيم وبارطاجي وابوني وتفعلوا الجرس باش يبقى يوصلكم كل ما هو جديد ان شاء الله. هذا خطيكم عليا، وشكرا بزاف على تعليقاتكم الزوينه وعلى المتابعه ديالكم للقناه ديالي، والله يحفظكم والله يخليكم ليا البنات. المهم البنات هذا هو الفقاس ديالي من بعد ما تحمرته في الفران، هذا هو الشكل النهائي ديالو. شوفوا كيف كيجي رائع ومحمر. انا كيعجبني هكا محمر شويه، حمرته شويه في الفران وتيجي رائع وفتي، وخا يبقى لكم مده طويله يعني كيبقى فتيتي ما كيجيش ما تيقصح ما والو. ولا عجبتكم لا فيديو ما تنساونيش البنات بجيم وبارطاجي وديروا لي شي تعليق زوين بحالكم باش هكا تشجعوني نبقى نقدم لكم كل ما هو جديد بطبيعه الحال. ولا لا يخطيكم عليا والله العظيم البنات كنحط لكم وصفات اللي مجربها انا من قبل باش من ديروها تصدق لكم طبيعه الحال. وتبارك الله عليكم، وشكرا بزاف على المتابعه ديالكم الفيديوهات ديالي ولا على كلشي الله يخطيكم، وتهلاو ليا فراسكم. الى فيديو مقبل ان شاء الله. السلام عليكم.